احمد، ايش تتوقع اللعبة اليوم؟ 2-0 للسعوديه. خرب ليشتك. عبد الله، وانت؟ 2-0 للسعوديه. ايش بيكم عمي؟ ايش بيكم؟ تفاعلوا شوية. حمزه، ايش قد تتوقع اليوم اللعبة؟ 4 للسعودية. شنو السالفة على كيفكم؟ ابو خالد، ايش قد تتوقع اليوم اللعبة؟ والله 3-1. المن؟ 3 السعودية، 1 العراق. ليش هيك ليش؟ حيدر، وانت؟ جاملة. المن؟ السعودية 2 1-0. حج على كيفكم، شنو السالفة؟ ليش ما تتفاعلون بالخير انتم؟ علاوي، تتوقع اليوم اللعبة؟ قد المنتخب؟ والله انا اشوفها 1-0 للعراق. ان شاء الله، اول واحد يتفائل بالخير. ان شاء الله. ابو هاشم، ايش تتوقع اليوم اللعبة؟ ايش قد؟ المن؟ هدول قلبك. مجودي، ايش قد تتوقع اللعبة اليوم مال المنتخب؟ يا 1-0 يا تعادل. ها؟ يا 1-0 يا تعادل، لان ما يعود. المن واحد. يلا ها هي، عاشت ايدك. عباس، ايش تتوقع النتيجة اليوم مال المنتخب؟ العراق 1 والسعودية 2. لا يا الله. شاكر، قد تتوقع النتيجة مال المنتخب؟ حبيبي، 2-0. المن؟ للعراق ان شاء الله. ان شاء الله. اول ثالث كاظم، ايش قد تتوقع نتيجة اللعبة اليوم؟ والله اتوقع تعادل، بس ان شاء الله فوز العراق. ان شاء الله. هاي كانت توقعات اموال شركة الاسد، مباراة المنتخب العراقي والمنتخب السعودي. ان شاء الله توفيق للجميع. بالمناسبة للتوقعات مالتي، ان شاء الله 1-0 للمنتخب العراقي. يلا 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 بينا، يلا يلا يا زعيم، انهض يا زعيم.